السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. أحبائي التلاميذ، أرحب بكم مجددا في قناتكم مدرسة النجاح. اليوم إن شاء الله مع درس الحساب الحرفي. هذا الدرس موجه للسنة الثانية إعدادي بعد ما شفنا الجزء الأول. اليوم إن شاء الله من الجزء الثاني. هنا وضحت 3 ديال التمارين، بداية مع التمرين الأول: بسط ما يلي. عندنا 4 ديال التعابير. نبداو بالتعبير أ. ها هو كتبتو أ أس 2 ناقص بي ناقص 3 بي زائد 2 أ ناقص 3 بي زائد بي أس 2. إذا دونك أعزائي التلاميذ، باش نبسطو هاد التعبير هذا غنشوفو اللي عندهم درجة كبيرة. عندنا أ أس 2 و بي أس 2. إذا غيتعاودو يتكتبو عندكم. تجمعوهم أعزائي التلاميذ، ما كيتجمعوش حيت أ مجهول و بي مجهول. دابا غنشوفو ليز أ يعني أ 2 أ. عندي 2 أ غير مرة وحدة غنكتبها. دونك هنايا غتكون 3 بلس 3 بلس 3. هنا عندي أ أس 2 زائد بي أس 2. غتبقى لي هنايا زائد 2 أ. هنايا أعزائي التلاميذ إلا لاحظتوا هاد التعبير عندنا زائد 3 بي ناقص 3 بي. هذه كتسمى عددين متقابلين، يعني غنحذفوهم. واضح؟ غتبقى ليا ناقص بي. واضح أعزائي التلاميذ؟ نمروا دونك للتعبير بي. بي كتساوي هيا 6 أ أس 2 ناقص 3 بي زائد 9 بي أس 2 ناقص أ أس 2 ناقص 6. واضح؟ 6 أ أس 2 ناقص 3 بي زائد 9 بي أس 2 ناقص أ أس 2 ناقص 6. إذا هنايا غنجمع اللي عندهم أ أس 2 بوحدهم. عندنا 6 أ ناقص أ أس 2. 6 أ أس 2 ناقص أ أس 2 غتعطيني 5 أ أس 2، يعني 6 نقص منها 1 عطينا 5. عندنا هنايا ناقص 3 بي. عندنا قبل زائد 9 بي كامل مع الجمع 9 بي أس 2. غتبقى ليا ناقص 3 بي ناقص 6. واضح؟ إذا هذا غيبقاو بحال هكا. عندنا أ أس 2 بي أس 2 و بي، وهنا صفر بالنسبة للدرجة صفر. دونك أعزائي التلاميذ نمروا للتعبير سي. عندنا سي كتساوي 3 أ ناقص 4 ناقص 6 بي زائد بي أس 2 ناقص 3 أ أس 2 ناقص 10. إذا هنا أعزائي التلاميذ غنحسبوا اللي عندهم يعني نفس المجهول واللي عندهم نفس الدرجة. عندنا ناقص 3 أ كاين مع من التجمع ناقص 3 أ أس 2. هاد بي أس 2 كذلك كاين مع من التجمع تبقى بي أس 2 ناقص 6 بي ما كاينش مع من التجمع غتبقى ناقص 6 بي ناقص زائد 3 أ حتى هي غتبقى. عندي هنايا ناقص 4 ناقص 10 غتعطيني ناقص 14. إذا هكا كيبقى التعبير أعزائي التلاميذ. نمروا للتعبير دي. دونك دي كتساوي 9 أ أس 2 ناقص بي أس 2 ناقص 3 أ زائد 9 أ ناقص 7 بي. إذا هنا أعزائي التلاميذ غنشوفوا تاني اللي عندهم نفس الدرجة. عندنا 9 أ غتبقى 9 أ أس 2 ناقص بي أس 2 حتى هي غتبقى. هنا عندنا ناقص 3 أ زائد 9 أ غتعطيني زائد 6 أ ناقص 7 بي كامل مع من غتجمع. صافي نتمنى يكون واضح أعزائي التلاميذ. إذا نمروا للتمرين 2. السؤال انشر ثم بسط تعبيرين جي و اش. عندنا تعبير جي يعني النتيجة غنكتبها هنايا مباشرة لتحت. عندي 3 اكس في اكس غتعطيني 3 اكس أس 2. 3 في 1 غتعطيني 3 اكس زائد 3 اكس. 3 اكس في 1 راهي 3 اكس ناقص هنايا غنشر هنايا متطابقة الهامة رقم 1 غتولي عندي اكس أس 2 ناقص 2 اكس زائد 1. عاد غندخل هاد الناقص على القوس. اذا القوس المسبوق بعملية الناقص ما بداخل القوس كيتبدل. واضحة أعزائي التلاميذ؟ كتساوي 3 اكس أس 2 زائد 3 اكس ناقص اكس أس 2 ناقص وناقص عطينا زائد 2 اكس ناقص 1. النتيجة هنايا 3 اكس أس 2 ناقص اكس غتعطيني 2 اكس أس 2.
3 إكس زائد 2 إكس غتعطيني زائد 5 إكس ناقص 1. نتمنى يكون واضح. اذا هنا غير نشرط، هانتوما نعاود معكم 3 إكس في إكس عطيني 3 إكس أس 2، 3 إكس في 1 3 إكس، هنايا خليت ناقص وهنايا المتطابقه الهامه ديال أ أس 2. انا غنذكركم بالمتطابقه الهامه اللي خدمت بها هنايا، هي أ ناقص بي أس 2 كتساوي أ أس 2 ناقص 2 أ بي زائد بي أس 2. واضح؟ اذا هنايا بالنسبه لأ كتلعب الدور ديال إكس، وواحد كتلعب الدور ديال بي. دونك إكس أس 2 ناقص 2 أ إكس زائد بي اللي هو 1. دونك هنايا غندخل اشاره ناقص على الجزء على القوس، واش اللي بداخل القوس غيتبدل. دونك هنا غتكون عندي ناقص إكس أس 2 ناقص مع ناقص تعطيني زائد ناقص 1. واضح؟ هنايا غنجمع اللي عندهم نفس الدرجه. عندي 3 إكس ناقص إكس، 3 إكس أس 2 ناقص إكس أس 2 غتعطيني 2 إكس أس 2. عندي 3 إكس زائد 2 إكس غتعطيني زائد 5 إكس ناقص 1. واضح؟ نمروا أعزائي التلاميذ للتعبير اش. عندي كيساوي 2 في إكس غتعطيني 2 إكس ناقص 14. 2 في 7 14 ناقص، هنايا عندي عاوتاني القوس مسبوق بعملية الناقص، ما بداخل القوس كيتبدل، الإشارات اللي داخل القوس كيتبدلوا. 2 إكس في 3 غتعطيني ناقص 6 إكس ناقص 2 إكس في إكس غتعطيني 2 إكس أس 2. واضح؟ إذا هنا أعزائي التلاميذ غندير يعني غنبدا باللي عنده درجه كبيره. عندي 2 إكس أس 2، هنا عندي 2 إكس ناقص 6 إكس غتعطيني ناقص 4 إكس. هنايا 14 غتبقى ناقص 14. واضح؟ نتمنى يكون واضح لكم أعزائي التلاميذ. إذا هنا غنمروا للتمرين الأخير. أزل الأقواس ثم احسب ما يلي. عندنا التعبير ام يعني أزل الأقواس، يعني غنحذفوا الأقواس. ناقص يعني عندنا قوس مسبوق بعملية ناقص، ما بداخل القوس غيتبدل الإشارة اللي داخل القوس غتبدل، ناقص إكس ناقص 4 زائد هنايا عندنا القوس مسبوق بعملية الجمع أو بإشارة موجبة، دونك ما بداخل القوس غيطرى ليه تتغير، غيبقى كيف هو إكس زائد 1 ناقص 3 إكس ناقص 10. أعزائي التلاميذ ردوا البال أقواس مسبوقة بعملية الناقص. كانت عندكم قوس مسبوق بعملية الناقص، يعني الإشارات اللي كاينين داخل كاملين كيتبدلوا. واضح؟ إذا هنا أعزائي التلاميذ النتيجة غنشوفوا اللي عندهم إكس، يعني هنا عندي عددين متقابلين، عندي إكس مع ناقص إكس غيمشيو، غتبقى لي هنا ناقص 3 إكس، عندي ناقص 4 ناقص 10 يعطيني ناقص 14. واضح؟ نمروا أعزائي التلاميذ لتعبير ان. عندي فيه ناقص يعني عندي عاوتاني فيها القوس مسبوقة عملية ناقص، إذا ما بداخل القوس غيتبدل، غتولي عندي كتساوي ناقص إكس ناقص 1 ناقص 3 إكس. دونك هنا عاوتاني قوس مسبوقة عملية الناقص، ناقص إكس ناقص 2. واضح؟ كندير والو غير كندخل هاد الناقص في القوس. واضح؟ إذا النتيجة عندنا ناقص إكس مع ناقص غتعطي ناقص 2 إكس مع ناقص 3 مع هاد ناقص 3 إكس غتعطيني ناقص 5 إكس. واضح؟ دونك ناقص 1 مع ناقص 2 غتعطيني ناقص 3. إذا أعزائي التلاميذ هكا كنهي لا فيديو ديال اليوم. نتمنى من الله تعالى تكونوا استفدتوا معايا. ان شاء الله نلقاكم في الجزء الثالث ديال الحساب الحرفي. الى عجبكم المحتوى ديال القناه اشتركوا في القناه وشاركوا مع الاحباب والاصدقاء والعائله حتى تعموا الفائده ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.